عسلامة، مرحبا بكم. مرحبا. قبل كل شيء حابين نقول لكم مبروك على الريزيدانا، ان شاء الله ربي يوفقكم في الشوا. نقدم روحي اسماء شاكر، خلود دكشو، résidente en physio exploration, résidente en 4e année, توا actuellement في سيرفيس دو افير في عبد الرحمن ميمي. كيف جيناكم باش نقدموا لكم شنو هي السبيسياليتي نتاعنا. دونك كيما قلت لكم سبيسياليتي اسمها فيزيو اي اكسبلوراسيون فونكسيونيل. فيزيو هو لو فولي تhéorique نتاع سبيسياليتي، لي ميكانيزم، لي ديفيرونت فونكسيون، لي ديفيرونت ريغولاسيون. هذه كامل في بارتي نوتر فورماسيون، لي كور دو كوليج نتاعنا، لي زيكزامان بعد في الفان دو سبيسياليتي، في الاسيستانا، لي بريزونطاسيون اللي نعملوهم لي ستاف. وفما الفولي الاخر ليكسبلوراسيون فونكسيونيل، اسمع على جسمها elle explore les différentes fonctions de l'organisme. هذيك نوتر براتيك كوتيديان، هذيك نوتر كوتيديان، هذيك اللي هو عندي انا حاجه باهيه على خاطر ما بعدناش برشا على الكلينيك، ما بعدناش برشا على المريض. انا غاردي هذيك لو كونتاكت مع يا توجور ان كونتاكت بيننا وبين المريض. نعملوا اكزامان كلينيك قبل ما نعملوا ليكسبلوراسيون. اون فاليد لي ديفيرونت مانوفر اللي عملناهم. باهي علاش اخترنا هاد سبيسياليتي؟ هو علاش اخترنا سبيسياليتي باش تفهموا توا او فور اي ميزور. احنا باش نحكيو لكم من بعد كون كونكلوزيون تو تفهموا احنا علاش اخترنا سبيسياليتي. نعرف السبيسياليتي ماهيش ياسر معروفه. انا بيرسونيلمون عرفتها في الاكسترنا. ماما تخلقت الى يو دي باريستيزي، يا اخي مشينا بارازار هكاك بعثونا ان سونتر ديكسبلوراسيون فونكسيونيل وين عملت هي الكترونيوروميوغرام. وقتها عرفتها وسالت عليها حبيتها اي خاطر انا بدي من الاول نحب ديجا لا فيزيولوجي كهب، وعرفت اللي كو سا اكزيست من وقتها. باهي نحكيو شويه على تيران دو ستاج. الوغ ما احنا معناتها السبيسياليتي نتاعنا فما دي سيرفيس انديبوندون، فما دي سيرفيس يونيتي معناتها اكسبلوراسيون فونكسيونيل. هذاك هو لو سيرفيس انديبوندون قايم بذاته وحده. يا كو لي اكسبلوراسيون فونكسيونيل ما يعملوا كل اكسبلوراسيون هما اربعه. عندنا في عبد الرحمن ميمي يعملوا اكسبلوراسيون ريسبيراتوار، وان شاء الله بيانتو باش يولي عندهم لي فور. فما في فرحات حشيت عندهم الريسبيراتوار، وعندهم الكارديو فاسكولير، وعندهم الاندوكرينو، وسهلوا عندهم النوروفيزيو، وعندهم السومي، وعندهم الديجستيف، وفي صفاقس عندهم نوروفيزيو، الاندوكرينال، والريسبيراتوار. اكزاكتومون. وفما لي ستاج الاخرين اللي هما كي باش نعملوهم نسميو دي ستاج اوبسيونيل على خاطر سون دي زونيتي كي فون بارتي دان سيرفيس كلينيك كيما لوغوديناميك في شانيكول تابعه لسيرفيس يورو في راديكا. فما الديجستيف في الرابطه، فما نوروفيزيو دون سيرفيس دو نورو. لا يتسمى دي ستاج اوبسيونيل على خاطر معناتها دي زونيتي هما. اون بارلون دو ستاج اوبسيونيل باش نفسر لكم. نحنا ديجا الكورسوس نتاعنا il dure 4 ans. فيه دونك 8 بيريود اللي هما 8 سيمستر. عندنا 6 سيمستر اوبليغاتوار. شنو هي معناها اوبليغاتوار؟ معناها دون ان سيرفيس ديكسبلوراسيون فونكسيونيل في اي سيرفيس ملي كنت تحكي عليهم اسماء توا. و دو ستاج اوبسيونيل منهم واحد اوبليغاتوار في سواء في النفرو، سواء في النورو، سواء في البنومو، soit في médecine physique, pédopsychiatrie, endocrino, gastro, cardio, médecine interne. هذوما ce sont des spécialités كيما نقولوا دي سبيسياليتي ميديكال، واللي هذوكم تختار واحد منهم. اي تختار واحد منهم باش تعملوا ستاج اوبسيونيل، باش تعملوا اوبسيونيل باش يعاونك في الاكسبلوراسيون الكلينيك. خاطر ديما الي تري امبورطونت كي تجي تعمل اكسبلوراسيون. كيفاش تختاروا ستاج اوبسيونيل؟ تشوف لي زافينيتي نتاعك انت شنو تحب، معناها لا سو سبيسياليتي اللي انت ترتاح لها ولا تحب تختارها ولا تحب تعملها. دونك تعمل طون ستاج اوبسيونيل اون فونكسيون دو سا. فما ان دوزيام ستاج اوبسيونيل اللي هو نون اوبليغاتوار. هذه دو بريفيرونس تعملوا في ان سيرفيس فوندامونتال كيما الفارماكو، كيما المينو، البيوفيزيك، البيوشيمي، ولا ليستو كهو. دونك سي سا. واذا كانك ما حبيتش تعملوا هذايا لو ستاج اوبسيونيل نون اوبليغاتوار تنجم تعمل جوست ان ستاج في سيرفيس، ان ستاج نورمال معناها تعمل في ان ستاج ديكسبلوراسيون فونكسيونيل وكهو. tu n'es pas obligé باش تعمل كهو. الكارير تنجم يعمل soit carrière hospital universitaire كأي سبيسياليتي، راه carrière hospital universitaire ولا carrière في بريفي.
كارير يونيفرسيتير راهي باهيه مزيانه، عندك التقريه نتاع فيزيو وعندك تقعدك ديما لاكتيفيتي كلينيك نتاع السيرفيس نتاعك. حاجه باهيه راهم 2 3 كونديدا باغ بروموسيون. ايش معناتها راهو محلوله شويه، معناتها تحب تقرا تخلط. وفما الكارير في البريفي تنجم تعمل انت شنو الفورماسيون نتاعك، انت شنو تنجم تعمل، سواء تحل سونتر ديكسبلوراسيون ريسبيراتوار ولا نوروفيزيو ولا سونتر بوليفالون، انت شنو تحس روحك شنو قريت وشنو الفورماسيون تاعك وشنو تحب. وتنجم تخدم معناها حتى في البريفي. فما عباد مثلا تقول لك فيزيولوجي ça n'a pas de rapport مثلا avec le privé ولا les explorations fonctionnelles يمكن على خاطر les médecins مثلا les spécialités médicales هكا يعملوا شويه des explorations. صحيح اما كمان نجم تخدم. نعطيكم un simple exemple. مثلا je dis n'importe quoi باش تعمل exploration fonctionnelle respiratoire. صحيح la spirométrie elle est présente dans tous les cabinets pratiquement des pneumologues ou quoi. Mais مثلا la spirométrie, il n'y a pas que le pneumologue qui l'indique. Fama le pédiatre, fama le généraliste, le cardiologue, les bilans préopératoires. Donc il y a ça, mahloula. Ou kif neuro, c'est exactement la même chose. L'EMG, fama le neurologue. Il indique l'EMG, fama le neurochirurgien, fama le psychiatre, fama l'orthopédiste pour un syndrome du canal carpien. دونك تخدم حتى في البريفي راهي محلوله كهو. دونك فما شويه نحكيو شويه على الفورماسيون على شنو لي سي لي ماستر وكل لي سي سي في السبيسياليتي نتاعنا سورتو يون بلان. علاش؟ على خاطر سبيسياليتي هي بوليفالونت. نجم تعمل سي او سي كي كونسيرن لا نورولوجي لو سيستيم نيرفو، نجم تعمل سي او سي كي كونسيرن la fonction respiratoire, femme sommeil, femme l'effort, femme l'oreille. Il y en a plein que je t'appelle اللي تحب بالحق في les CEC. On a le choix هكا ولا؟ باهي نحكيو شويه على فرنسا. فيزيو في فرنسا مش سبيسياليتي وحده، اما شنو في تونس ما تنجم تعدي ليكيفالونس على السبيسياليتي الاخرين، على البنومو، على النوروفيزيو، على والا على الميديسين جينيرال. على الميديسين جينيرال ما تنجم تعدي ليكيفالونس نتاعكم. وتبقى احنا في تونس الكوليج يخلينا نطلعوا في الكاتريام اني نتاعنا دو ريزيديرنا. اما شنو ما تطلعش دي في ام اس، تطلع ستاج اوبسيرفاتور والا فما دوطخ فورمول الحقيقه هذيكم انت والكوليج وانت واللي شيف سيرفيس وقتها. مي راه فما طلوع لبرا وفما ليكيفالونس وفما كل شيء، معناتها مش مسكره معناتها. دونك بور كونكلور لا سبيسياليتي نتاعنا محليها polyvalente, tu vois un peu de tout. فيها un volet recherche اللي هو il est très intéressant qu'on peut développer par la suite.